الحمد لله اليوم جينا فرحانين في هذا العرس التطهري بخضوعنا لمعبر القلقالات، وثانيا بعصرفة الصحراء المغربية بصحرائنا المغربية، وهذا الفضل. وحنا كنشكروا جميع الجمعيات والمجتمع المدني اللي حضروا معنا، والحمد لله الصحراء مغربية وتبقى مغربية، أحب من أحب وكاره من كاره. تحية نضالية للجميع والسلام عليكم. شكرا. جيت من مدينة المحمدية باش نشارك خوتي المجتمع المدني ديال مدينة الدار البيضاء في هذا العرس الكبير هذا. اليوم عندنا عرس ان شاء الله كاع المغاربة، وحنا فرحانين. الله ينصر سيدنا اللي غادي بينا للامام، والصحراء ديما مغربية. اليوم ناشطين حنا هذا العرس المغربي، تطبيق امريكا الصحراء المغربية، وديما شعارنا الله الوطن الملك. انا جد مسروره بهذه المسيره، هذه مسيره الصحراء اللي انضمينا لها، وجد مسروره بالمجتمع المدني ورؤساء الجمعيه والساده نزهه والسعديه وكل الاخوات وفوزيه، كل شيء فرحانه بهم وفرحانين حتى هما في هذا النهار الكبير، والله يكبر بهم حتى هما وديما كيكبروا بينا. وشعارنا دائما الله الوطن الملك والصحراء المغربيه ديالنا. باعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بمغربية الصحراء، انضمت مجموعة من المجتمعات المدني بهذه المسيرة السلمية اللي كنعتبروها حنايا عرس وطني. واش غنقول لك، عرس حافل من الدار البيضاء من طنجة للكويرة، وبحول الله وبالمساعدة ديال سيدنا والتوجيهات ديال سيدنا الجبار، الله ينصر لنا ويخليه لنا. الصحراء ديما مغربية وغتبقى مغربية، حب من أحب وكره من كاره.